الشخير وكثير من حالات الاضطرابات في النوم قد تحرم النائم من الحصول على كميات وافية من الأكسجين خلال نومه. العلماء يقولون إن نقص كميات الأكسجين خلال النوم قد تكون سببا في ظهور بعض الأورام السرطانية. الباحثون في جامعة ويسكونسن الأمريكية يقولون إنهم رصدوا حتى الآن أكثر من 1500 حالة سرطان عند الذين يعانون من مشكلات في النوم، وأن مثل هذه الحالات تزيد بنسبة 5 مرات عن النسبة عند الذين لا يعانون من هذه المشكلة. وتحدث هذه الحالات عند انهيار مجرى التنفس وحدوث صعوبات فيه قد تؤدي إلى استيقاظ النائم مرات كثيرة. هذه الحالة يربطها الباحثون بمظاهر أخرى مثل السمنة ومرض السكري وارتفاع ضغط الدم. وقد كان الشخير في الماضي يربط فقط بالسمنة ولم يربطه أحد بمرض السرطان، لكن يتجه الباحثون الآن إلى هذا الربط حتى عند الذين لا يعانون من السمنة. بعض الدراسات المخبرية التي أجريت على الفئران أثبتت أن انخفاض نسبة الأكسجين تؤدي إلى نشوء الأوعية الدموية التي تغذي الأورام السرطانية، لكن الباحثين يقولون إنهم بحاجة إلى مزيد من الوقت والبحث للتأكد من علاقة اضطرابات النوم ومرض السرطان، على الرغم من أن النتائج حتى هذه المرحلة تعتبر ذات أساس. نتائج هذا الربط قدمت في مؤتمر جمعية الأمراض الصدرية الأمريكية في سان فرانسيسكو، ونشرت في مجلة التنفس والعناية العلاجية الأمريكية.